راك تعشق. ايه تيا. ما راكش تعشق فيا، تكذب. تيا. والله ما انا، راك تعشق فيا. ديا ولي. لا صفيه، راك تعشق في صفيه. عادية. انا شتك بكيت عليها من مشات وشتك شتك. ديا عمري ديا. يجي يكذب عليا، ماشي انا. تيا. واحد. ايه راحت. ويلي دخلت الحاجة علينا. عادل راك تبغي صفية، فقت لك عادل انا نسيت. تيا ديري تيا. ودوكا تجي صفية تقول لها لا، تقول لها هاي تيا عمري عمري. قول والله. الله. تزوج بيا. ايه. تشري لي فيلا. انا عندي جدران. وما نتزوجش بك. انا شوفي انا شوفي انا عندي جدران مع اللايف ما منه قداش. لا لا لا، الا تشري لي فيلا نتزوج بك، ما تشريليش فيلا ما نتزوجش بك. قول السيد قول السيد. لا لا، انا خاصني الفيلا عادل نسكن فيها غير انا وياك. انا شوفي ناش شوفي ناش نقول باري. تمشي لباري. ها شوفي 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 هيك كما في الناش كي جيت في لما جولة فيا كما الناش نقولوا زعبي نقولوا واثق من فينا نقولوا. دوك صفية صافي طلقتها. زي والخاتم اللي ركبت لها كيفاه؟ هاي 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 قلعتها الخاتم. ايه ويلي ويلي على عاد صفية مشات هو نحى الخاتم. اي الله انت عادل ما فيكش الثقة. لا. ويلي ويلي عادل ما فيكش الثقة. صفية راحت. البنات فيقوا صفية، فيقوها مسكينة، فيقوها، جيبوها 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 تشوف واش راه يدير، جيبوها. no. جيبوها تشوف صفية راه يخونها، جيبوها. ابي بحبك. قول والله. الله. تحبيني قوي قوي. دي حاجة عمري. توحشتني هادي شحال ما شفتك، فين غبرتي عليا؟ انا مع دومينو. دايما ما كنقلب عليك ما كنلقاكش. يا حبيبي نثرو. والله الا زوجوه، اقسم بالله الا زوجوه وتزوج بنت normale. والله الا ما عرف مين دبروا لي عليها، تزوج بنت عاديه normale، اقسم بالله. كيفاش لا يجوز الزواج؟ والله تتزوجوا اقسم بالله ما كنكذب. عندي واحد جارنا في وجده، الدراري كان شي جيراني هنا في وجده، خليل الدراري، خليل خليل اللي كيكون مشي يتفرج في المولوديه بزاف. كاينه.